وللمزيد من التحليل والنقاش أتوسعه مع ضيفي معي مباشرة من الحسكة محمد حاج عضو لجنة المهاجرين في سريكانية. سيد محمد، أهلا ومرحبا بك دوما على شاشتنا. مرحبا بكم وبجميع المشاهدين فضائلة اليوم. أهلا بك. بداية سيد محمد، يعني هناك استعدادات لعودة 500 عائلة إلى مناطقهم الأصلية في سريكانية رأس العين. هل يعني بحسب المعلومات الواردة لديك هناك ضمانات أخذتموها من الطرف الحكومي أو عدم تواجد فصائل مسلحة هناك واستيلائهم على ممتلكات المواطنين؟ طبعا مرة ثانية أشكركم وأشكر جميع طاقم فضائية اليوم. نحن كلجنة المهاجرين منذ أن حصل اتفاق بين قوات سوريا الديمقراطية وحكومة سوريا المؤقتة تابعنا بشكل مكثف اجتماعات مع حكومة سوريا المؤقتة وجميع الأطراف الذين لهم صلة بعودة المهاجرين. وبآخر اجتماع تم عقد مع قوات الأمن الداخلي في محافظة الحسكة مع السيد سياماد عفريني والوفد الحكومي بحضور الأستاذ الدكتور مصطفى عبدي ولجنة المهاجرين ومخيمات. عقدنا في هذا الاجتماع وطلبنا المطالب الأساسية أن يتم البدء بالعودة للمهاجرين السريكانية ونبدأ من مخيمات، كون المخيمات يعيشون الآن في ظروف صعبة جدا. هناك العمل منذ أكثر من 4 أشهر على أن يتم إعادة المهاجرين في البداية. نبدأ المرحلة الأولى من أرياف رأس العين، القرى الواقعة بين قرية مناجير إلى مدينة إلى تل حلف، بلدة تل حلف تابعة لمدينة السريكانية. هناك مناطق آمنة وأغلب هذه السكان سيكونوا من المكون العربي إن عادوا إلى مدينتهم في بداية الشهر الثامن، أي بمعنى في بداية الأسبوع الجاري. وهناك ضمانات طبعا أخذها من قوات الأمن الداخلي والمحافظة الحسكة حتى بإدارة منطقة سريكانية عبد الله جشحن كمان. والقوات الأمن الآن موجودين في مدينة رأس العين هم سيتكلفون بحماية المهاجرين الذين يعودون إلى ديارهم في أقرب وقت. طيب سيد محمد، يعني أنت ذكرت في حديثك أن تلقيتم ضمانات من سواء كان من سياماد عفرين أو من محافظ الحسكة أو يعني على وجه الخصوص من الإدارة الذاتية، ولكن هل هؤلاء العوائل المستعدون أو الجاهزون لمغادرة مناطق شمال شرق سوريا إلى ناحية رأس العين هل هم موثوقون أو واثقون بهذه الخطوة؟ طبعا إلى الآن هناك مخاوف لأهالي المهاجرين السريكاني، ونحن نعمل على بهذه الفترة كلجنة المهاجرين. عقدنا الاجتماع مع العوائل الذين سيعودون كدفعة الأولى إلى مدينة السريكانية بأن سيكون هناك عواقب، سيكون هناك أزمة في بداية العودة. نحن نخاف مما يحصل الآن في مدينة عفرين يتكرر سيناريو عفرين في مدينة السريكانية، ولكن الضمانات الأكثر اللي دافع المهاجرين إلى العودة السيد سياماد عفريني ومروان العلي تكلفوا بهذه الأمر أن عندما يتم العودة قسم من الأهالي مهاجرين رأس العين السريكاني إلى. طيب سيد محمد، أعتذر على المقاطعة، سواء كانت مثلا فصائل منفلتة الحكومة تقول أنها ستحاول السيطرة على الوضع، ولكن في حال إذا كان تواجد فصائل العمشات والحمزات التابعة أو المدعومة من الدولة التركية، كيف سيتم التعامل مع هذا الملف؟ كيف سيخرجونهم من هناك؟ نحن في البداية عندما نريد العودة الدفعة الأولى هناك عوائل اللي يتم إعادتهم سيكون أرياف رأس العين، وهذه المناطق أو القرى التي سيتم إعادتهم إلى السكان إلى ديارهم ليس هناك أي قوة عسكرية موجودة في المناطق أو أرياف اللي سيتم إعادتهم إلى مهاجرين السريكاني إلى ديارهم. هناك بعض الفصائل وعددهم قليل جدا في مدينة السريكاني إلى الآن يرفضون الخروج من مدينة السريكاني، وحكومة سوريا امبارح عقدنا اجتماع معهم قالوا لنا بكل صراحة أن هم سيتكلفون بهذا الشيء، وأعطاهم مهلة قصيرة أن يتم خروجهم من مدينة السريكاني بعد إعادة مهاجرين قسم عدد سيتراوح ما بين 15 أو 400 عائلة إلى سريكانية، مقابل سيتم خروج بما يتم اللي تم إسكانهم بمدينة السريكانية سواء كان من غويران، من حي غويران، من حي عزيزي أو تل حميد
هن كمان سيبدأ بمرحلة خروج من مدينة سريكاني، ليكون المرحلة الثانية إعادة مهجرين في مدينة سريكاني وليس أرياف سريكاني. طيب، سؤالي الأخير هو سياسي سيد محمد. عندما يقول محافظ الحسكة نور الدين أحمد أن تم إنجاز 70% من اندماج أو من عملية دمج مؤسسات مع الدولة السورية وأيضا مؤسسات الحكومة أو الإدارة الذاتية الديمقراطية، ولكن تصريحات أحمد الشرع الأخيرة رئيس السوري يقول أن يعني الاندماج مستمر ولكن بوتيرة متباطئة. كيف يمكننا فهم هذا التناقض بين الحديثين؟ هلا نحن نتابع هذه الملف الاندماج في مناطق شمال شرق سوريا وخاصة روجافا. نحن نرى بمفهوم الاندماج نرى شيء آخر، نرى شيء مفهوم هو انضمام الإدارة الذاتية كهيكلتها الإدارية ومؤسساتها التعليمية والصحية وبجميع مجالاتها لكي يديروا مناطقهم بنفسهم. والحكومة السورية ترى الاندماج هو انحلال الإدارة الذاتية والقوات العسكرية، وهذه هي أكثر العوائق الأمامنا، أن هناك الدولة تريد أن تحل إدارة ذاتية وجميع الإداريين الموجودين في مناطق الإدارة الذاتية والقوات العسكرية. وهذه يعارض الاتفاقية التي حصل بين قوات سوريا الديمقراطية وحكومة سوريا المؤقتة. وهناك ملف آخر بملف التعليم، نرى أن هناك تصريحات كل فترة حين آخر يصدر الوزير التربية والتعليم السيد محمد فركو. قبل الشهر كان موجود بحسكة وأعطى تصريح أمام الرأي العام أن هناك سيكون هناك مناهج خاصة بالتعليم اللغة الكردية وسيستمر مناهج الإدارة الذاتية في عام المقبل. ونحن اصطدمنا امبارح تصريحاته الإعلامية قال على وسائل الإعلام سيكون مخصصة للغة الكردية. يعني بشكل صحيح الحكومة السورية لا تنفذ جميع البنود الاتفاقية لاندماج جميع المؤسسات التعليمية والصحية وجميع الخدمات. أشكرك جزيل الشكر. كنت معي مباشرة من الحسكة محمد حاجو، عضو لجنة المهاجرين في سريكاني رأس العين. شكرا جزيلا لك.